يا أهل قرية سلمونكم حمادة بحيرة، سلمونكم حمادة بحيرة، يقينا يعني عليكم أن تفتخروا وتقيموا الأفراح والليالي الملاح، لا لشيء سوى إن في قريتكم الموقرة شلة من الزناه، واعتقد كلكم بقيتوا عارفين كده كويس قوي، صح؟ في قريتكم الموقرة ولد اسمه محمد صبحي سيف حسن، وشهرته انتوا نفسيكم بتقولوا عنه ابو طارق الزاني الحرامي، وانتوا نفسيكم الناس المحترمة اللي منكم ما بيسلموش عليه ولا بيأمنوه يدخلوه بيتهم. عارفين ليه؟ لان انتوا نفسيكم سمعتوه بيقول ان الاغتصاب حلال، وسمعتوه بيقول ان هو بمجرد ما بيقطع هدوم اي بنت ويكشف جسمها هو بيكسر عينيه وبيعمل اللي هو عايزه معاها، رغم انه عنده 3 بنات، شروق وغادة وفيروز. والله عنده 3 بنات، شروق وغادة وفيروز، وعنده اخته غادة، وعنده امه نتاية، مش كده ولا ايه؟ ها؟ وكمان انتوا سمعتوه بيقول ان هو بيتحرش بالبنات الصغيرة اللي بيدخلوا بيته يزوروا بناته، هو نفسه بيقول بيشيلهم ويلعب معاهم ويبص عليهم في الحمامات، والبنت الصغيرة زميلة بنته لما كانت بتلعب معاه عمل كذا وكذا معاها. وبالتالي مش كده بس يا اهل سلمون، انتوا نفسكم عارفين اخوه احمد ومحمد اللي قالوا ايوه الاغتصاب حلال، انتوا نفسكم عارفين ال8 المعرسين في قريتكم الموقرة اللي قالوا الاغتصاب حلال. ولما انا رحت لكم قرية سلمونكم حمادة بحيرة اقول لكم الاغتصاب حرام وجريمة ضد الانسانية، اتعرض ليا ال8 المعرسين الفلاحين اللي في قريتكم وقالوا لي لا الاغتصاب حلال، وصاحب التوك توك اللي في قريتكم قال لي انا بالنص، قال لي والله لو محمد صبحي اغتصب اختي والله العظيم انا هجوزها له. عموما اقسى على بلاد الفلاحين اللي بقت مليانه معرسين وسرسجيه وحراميه وولاد كلب وشواضليه. يا ابني ما تنزل تذاكر، يا ما تروح تذاكر يا عم. ده ما قولوش حاجه يعني، طالب ولا مش طالب ده؟ اخد منكم كلمتين، اخد منكم كلمتين ولا بلاش؟ لو انا بنشر حاجات يعني ايه، حاجات انسانيه بمعنى صحيح. لو انتوا لقيتوا اي حد بيتعرض لاي بنت غلبانه، لان في ناس كتيره جدا يقول لك ايه، ان اي واحده غلبانه ملاش راجل يحميها، ماشي، من حقي انا ولا انت ولا اي واحد ان هو يبهدلها او يأذيها. ايوه صح ولا غلط؟ في حد انت تقول لهم يتحل الناس دي يعني انت لو لقيت حد بيتعرض لاي واحده غلبانه بيقول لك ده ملاش راجل يحميها، انا اعمل اللي انا عايزه معاها، انت ممكن تعمل ايه؟ او انت نفسك حتى لو ما عملتش حاجه هتبقى انت نفسك مبسوط ولا زعلان من اللي بيحصل؟ طب ايه اللي يخليك تعمل كده؟ ايه اللي يخليك تزعل؟ اعتبرها زي انت جبت المفيد يا ابني والله، يعني الله ينور عليك يا حبيبي والله. انت في مدرسه ايه؟ وانا في ابو عبيده. ابو عبيده؟ ابو عبيده دي عامله ايه؟ اهو صايعه صح؟ اصل كانوا موديني فيها 3 ايام. وده برضه بس الصراحه في التشريح في الشرح بتاعها في الشرح بتاعها. ما انا بص احنا بنراقب عليها في المدرسه برضو ما بتضيع يعني، بس انا كانوا موديني 3 ايام اشتغل فيها، بس انا الحمد لله ما قلت له مش هينفع يعني. يلا خلي بالكم نفسيكم. طيب الكلام ده هنشره على يوتيوب ماشي؟ هنشر الكلام ده على اليوتيوب ماشي؟ باي يا حبيبي، باي يا قمر. اسمك ايه؟ يوسف. السلام عليكم. طلعت الحمد. فيا جماعه دي اخلاق يا جماعه دي اخلاق الانسانيه، الناس الطيبه يا جدعان اللي هم اساسا ولاد الناس الطبيعيين. ولاد، لان كان صعب عليا يا جدعان
يا جدعان كان صعب عليا قوي يا جدعان، يا جدعان يا ناس يا طيبه كان صعب عليا قوي يا جدعان لما اسمع فلاحين عايشين في قرى فلاحين يقولوا ان اغتصاب بنات الناس حرام يا جدعان او حلال يا خبر اسود حلال. يقولوا اغتصاب بنات الناس حلال يا جدعان بشرط كل مغتصب يصلح غلطته. يا خبر اسود ومنيل. يعني انتوا كل واحد فيكم يا فلاحين مصر او بلاش فلاحين مصر لان مش فلاحين مصر كده خالص. فلاحين مصر اللي انا كنت اعرفهم زمان كانوا النخوة والمروءة والعزة والكرامة والشرف والامانة. صح ولا غلط يا جدعان؟ لكن دلوقتي الفلاحين بقوا مسخة، الفلاحين دلوقتي بقوا عرة، الفلاحين دلوقتي بقى فيهم متحرشين ومغتصبين، فضلا عن ان فيهم ناس عديم الدين بيشربوا مخدرات وبيبيعوا حشيش زي محمود صقر ابن مسكة تاجر الحشيشة وكافة مستلزمات التحشيش في قرية كفر مجاهد حمادة بحيرة، وحق الرد مكفول. وخالد اخوه واحمد اخوه، واللي هيتكلم هنشر فيديو لخالد صقر ابن مسكة بسيجارة الحشيشة. ماشي يا جدعان ولا ايه؟ اخصى على الناس الوسخة اللي بتبيع دينا. ازاي يعني يا اهل سلموني الكرام بالله استحلفكم بالله يا جدعان لما تشوفوا ال8 المعرسين في قريتكم